أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو ويعلمهم الكتاب
وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم